طبعا نفز حتجيه عقوبات، نفز تجي عقوبات من كريستيانو، ما يحتاج. اول العقوبات الغاء المتابعه في انستغرام، ثاني العقوبات ابعاد عن كاس العالم. عقوبات ايه ما في يعني. انا علشان كذا نفز اقول لك لا تلمس اليد الحاره ولا تقرب اللحم الحار، خاصه مع منتخب البرتغال، معروف من يتحكم في منتخب البرتغال. البارح بدات العقوبات التي يعني فرضها كريستيانو على نفز، الغاء المتابعه في الانستغرام، العقوبه عاد الاكبر ابعادك عن المنتخب وعدم ظهورك في كاس العالم. لاني انا اول مره اشوف ناس لعيبه محترفين ينتقلون للحديث عن يعني فيه ناس تتكلم بالطريقه هذه. فانا اقول على النصراويين ان يتحملون ما سوف يحدث لهم. ونصيحتي للنصراويين اذا هم يبغون ينافسون على الدوري، طبعا دوري ما فيه، بس اذا يبغون اول شيء تقديم شكوى الى دائره التحكيم ضد القرارات التي صدرت من محمد الهويش.